عزو الفلونة لا كويزين كابيل ان شاء الله بخير كتستيلي مساكي بغاو نديوس لا غوسيت الكاطو. الكاطو يجي خدمه ميضودان استمت اذني ماشي تكرا. الكاطو يجي جامع تندمم ديك سمات خدمتي دواليتي داهم الخير. الكاطو يجي مكاله تواليم ساعه كاوكاو ساعه ثمت نكيني خدمه د لا كونتيتي تاع مقرات تكون وين ما تخدمت د لا كونتيتي تاع مشطوح نكون نفكر لي ميزور بور 500 غرام دو مارغارين كون خدمت 250 غرام دو مارغارين هذا ونديرو غدي لا ديسكريبسيون لي كونتيتي قلقنا تخدم ايوا كيني نكماسي نكيني استخدمه 500 غرام دو مارغارين سيكلتي كيستخدم لا مارغارين لابيل ري غاس اون بانسي د سيل شي تطوح كان الملح جوست بور لو غو اني غاس طبواتني لا مارغارين تشولاخت السكر غلاس هذا سرنوغ 4 ملالين كومبليت وكذا 4 فوراز وهذا سرنوغ صبوتني لا مارغارين لقاعني نسكن نزيت نصغنقو لقاعني نسكن زلو فنجان لاتايا مشطوح كون ما تخدم 250 غرام لا مارغارين خدمتها سازال ثلاثة 4 غنجاوين الماكلة هذا سرنوغ لا فاني تخدم على ليكيد كون وزمامة تخدم لا بودر وهذا رويغا كلي غي سوفراكي غير ماكش من وادكوا لا مارغارين نسقر شويه خاطر صمد الحال الى قتيلي الى قتو لومبوماد يكون ويت زمامه تروي من الميلونجاكيس الباتور لكيني جو بريفير هذا الويغ سوفوسيو سيا كي نرويغ تري بيان اوذيني وكنت ملالين نيت الزيت نيت السكر ني هذا سرنوغ صبواتني لا مارغارين تشوراخت لا مايزينا واش الشمغه كلي لا مايزينا نيس العقل داخل الميلونجاكي سيني كاين هذا سرنوغ الفارينه وكذ لا ليفور شيميك كاين يستخدمها 2 ساشي كون ما 250 غرام لا مارغارين استخدمت كان ان ساشي ثورا الفارينه هذا تكشمغا كلي ما تكشمغا كلي داخل الميلونجاكي وتسوفغا اون باتي لقاتيلي تلقاق لقاتيلي لقديلي لا باتينو تلقاق مليح ايوا كني وتفغال الكاطو ينثقل وكنا تفخ خفيفث الفارينه كوم دابيتود قرغاوند شاك فوا قرغاوند زميغاوند دينا شحال لي كونتيتي الفارينه نكيني الكاطو ينث بوي كيلو كوز 300 غرام الفارينه 1 كيلو 300 بوين خونوي سا ديبون الفارينه نونامي كاين الفارينه تخدمها سيم سيا كي نسرغ الفارينه ميلونجينو يغالي د لاباط ني غاوند لاباط تلقاق ديفيزيرت لي بول ريت داخل ساشي اليمونتير وكينيو استغرارا تسكوارا سيني كي نتفغيوت لا بول تخدمها غاس ماشي طوح الكاكاو جوست وكنا ديفيرونسيغ
لي كولور لي بودا كل ما تبغى ما تبغى ما تسجم كان حتى شفحات حتى شفحات كم تزرم لاباتينو تلقاقت مليح دونك خاصني غاسل الكاكاو تخترارا ام تزرم الكاكاو خساره ماشي صغاره لاباط دونك الا قاتي لاباط نون تلقاقت مالا استلم الكاكاو ياكي وإلا قرات تستعلكم إلا قرات ولا من كاينه مكراس خدمه وإلا قرات تستعلكم نالوك مي باغ كونطخ اش تكشم مكانك الكاكاو داخل ادواليم مكراس تكشم على الكاكاو سيكني يكشم كل الكاكاوني ديال لاباتني افاسوني دي بودا افخذ مع دي ضوذان يا مكاس نتسواليم ولا قادي لي ندي زولان مليح خاطر تشوف الكاطوينو لا قادين كان مويا لكيني هكاغد كاوكاوينو غير يخث الفور الدور يخثيد الا قادي لي الدور كان خاطر مازال يكمل سيبونو كود الكاطو ياكي ولا قالت تسحرقم سيكني سيد الدور يصدق مي تصدق ساعدات غرفال سادات غرفال كسغا سكر قاقانني جاغ ديك النزورانني ذي كاوكاوني غازوران راه ثرم الكاطو ياكي تفغيضو ذانني تراخ ندق ملي تمللت ني تجيغ سك فورازني غير لاباط سيني كاين سبغ الكاطوينو سبارتي دام كتوالي مي لا قدو غال تزكواغ لا قدو غال كاوكاوني شطح تزكواغ وتراغ ذي ثمت نكيني وساجوتي غير شطح بومان غاس وسرني غير من نزهر كونوي ما تبغام تخفيف خدمت تشطح تخففت تنوث سامان غا من نزهر خاطر ما ثقلا كي يشطح زماده ونتبي الكاطو الا كتروح مكانس العقل لكيني مي تريغ دي ثمت وتجي غير طاس مي تكشمر كان ثمت تتكسر جوست تسو كان شويه تمت سفلا ودسو الا تروح مكانس العقل يوكنو تتبيرا خاطر الكاطو ياكي غامك تزرا مخفيفس وتتبي تفتوثوس تاكيد الكاطوينو على فا ان شاء الله هذا ونعجبني ضوذانا كي استمت ما تعجبكم لا غوسيتي بواسكي لايكيت لا فيديو مثابوني مع لاشينينو ابونيس جيغاون هنا التلويث ارتكلت النظام